خلال ال 24 ساعة اللي فاتوا كان خرج بيان مهم من وزارة الداخلية، لأنه حصلت حادثة كانت الناس كلها بتتكلم عنها. أنا مش عارف، وهنا أنا سألت قبل كده ناس متخصصين في المجال النفسي. أنا عارف إنه وزارة الداخلية قالت إنه الشخص اللي كان مسؤول عن مسألة إطلاق النار دي، قالت وزارة الداخلية إنه يعاني منذ فترة من اضطرابات نفسية وتلقى العلاج من خلال إحدى المستشفيات الأمراض النفسية بالقاهرة. جايز يكون ده صحيح ومتصل ومرتبط بالحالة دي، بس في علم النفس في ناس بتقول قانون، يعني إنه البني آدم وهو ماشي بسلاح طبيعته الشخصية طبعا بتفرق، بس البني آدم لما بيبقى ماسك سلاح بيفكر بطريقة مختلفة عن البني آدم اللي ما بيستخدمش سلاح. أيام 18 يوم في ثورة 25 يناير كانت في ناس ابتدت تشتري سلاح وتقول لك أنا هدافع عن نفسي وأنا هعمل وهعمل وهعمل، والواحد مفيش أمن والواحد لازم يبقى عنده سلاح، وطلعت بقى يقول لك ما تروح تطلع رخصة وبتاع. في الحقيقة إن أنا ساعتها افتكرت المعلومة دي، وقلت حتى لأصحابي، يعني في أعرف ناس اشتروا سلاح، قلت لهم أنا مش هشتري حاجة، أنا مش هجيب سلاح في البيت، لأنه البني آدم اللي عنده سلاح بيفكر تفكير تاني، ممكن يتلوث في لحظة، ممكن ينفعل في لحظة. أنا لما انفعل آخر أشخط، أنا لما انفعل آخري أزعق، أشتم، أعمل. نوع العنف اللي ممكن البني آدم يوصل له في نوبة غضب غير نوع العنف اللي ممكن يوصل له في نوبة غضب ولا انفعال وهو ماسك سلاح. حصل إطلاق نار وحصل إنه توفى 8 وفي ناس في المستشفى. على حسب المعلومات اللي احنا فهمناها إنه المسألة كلها حصلت مع حادثة، بدأت بحادثة، و2 شباب جري ورا الراجل اللي هو دلوقتي حصلت مواجهة ما بينه وفقا للبيان اللي خرج من وزارة الداخلية، اللي حصلت مواجهة ما بينه وما بين قوات الأمن، واتضرب هو كمان بالنار، هو ضرب عليهم نار فضربوا عليه نار. لكن هي المسألة بدأت بحادثة، جري وراه، طردوه، وصلنا للرقم اللي احنا بنتكلم حضراتكم عنه ده. طب وضع المركز دلوقتي ايه؟ وضع أبنود دلوقتي في أسيوط ايه؟ احنا معانا الأستاذ هيثم البدري مدير مكتب اليوم السابع في أسيوط. أهلا بيك معانا يا أستاذ هيثم. اهلا وسهلا بيك يا استاذ شريف، طبعا تحت حضرتك في الاول ولكل مشاهدي ومتابعي برنامج حضرتك المحترم. شكرا جزيلا يا فندم. قول لي الوضع الحالي ايه دلوقتي، لانه اكيد الاعصاب شديده التهاب، في ناس اتوفت، في ناس لسه في المستشفيات. قول لي الوضع العام دلوقتي ايه؟ يعني طبعا انا بستغل طبعا برنامج حضرتك وبعزي كل اهالي المصابين والمتوفين، وكمان يعني نتمنى الشفاء العاجل لكل المصابين في هذا الحادث الجلل. بالفعل الحادث صعب، يعني نقدر نقول نادر التكرر، ما يعني على مدار حتى عملي المهني ما شفتش حادث بمثل هذه الجريمه البشعه اللي راح ضحيتها العدد اللي حضرتك ذكرته. ويمكن احنا نقدر نقول ان يمكن عدد الوفيات وفقا للاحصائيات اللي في المستشفى او في الاعداد اللي موجوده في مركز ابنوب وصل ل9 وفيات. المصابين عددهم يعني حتى بعد بيان وزاره الداخليه كان في مصابين تم نقلهم عن طريق الاهالي، فممكن يزيدوا كمان عن 10 اشخاص. لأن الوضع بالنسبه لهم المصابين في وضع غير مستقر. غير مستقر، لان طبعا احنا بنتكلم عن طلقات ناريه، مش بنتكلم عن مشاجره ولا بنتكلم عن خلاف بسيط. فطبعا كل مصاب في هذه الحادث، معظم هذه الاصابات عباره عن طلقات ناريه. هي خلينا اقول لحضرتك، انا اسف ان انا قطعت حضرتك، لكن زي ما قلت كده في مقدمه يعني هذه المقدمه لهذه الحادثه، ان بالفعل بدات بان هذا الشخص اللي كان يقود سيارته خبط احد الاشخاص او صدموا بسيارته، وكان بيستقل دراجه ناريه اللي هي الموتوسيكل. الناس اللي واقفين كان في ناس اقاربه، واحد وصديقه استقلوا موتوسيكل علشان يعني يحاولوا يلحقوا بهذه السياره مرتكبه الواقع، ياخدوا نمرتها، يشوفوا من الشخص اللي بيقودها، يستوقفوه، ايا كان اللي في نيتهم وقتها يعني. الفيديوهات كمان المنتشره اللي احنا خدناها من كاميرات المراقبه واللي موجوده ومنتشره على السوشيال ميديا، لو حضرتك ركزت في الفيديو ان النقاش ما تخطاش ال20 ثانيه او 30 ثانيه. بعديها هذا الشخص اطلق النار. الكلام اللي ما لحقوش يتكلموا يعني ما بدأتش حتى نقدرش نقول دي مشاجره. نتج عنها هذا الحادث.
هذا الشخص بمجرد ما بدأ النقاش معاه او يعني كمان لو انت لاحظت حضرتك وشفت الفيديو ان هو كمان اللي صدم الموتوسيكل لحظه وقوفه، اي وركن طبعا يمين وابتدى ينزل النقاش ثانيه تعد لحد 20 25 ثانيه كان اطلق النار من السلاح الناري اللي بحوزته اللي كانت بندقيه. لا يعرفهم ولا شافهم قبل كده ولا اي حاجه ولا في اي نوع من انواع العلاقه باي ولا شكل من في الاشكال. اي علاقه من اي نوع. وده حضرتك اللي كمان قلته في المقدمه ان الشخص اللي بيحمل السلاح بيكون تفكير تاني. تفكير تاني. طيب هل انتهى الامر عند هذا الامر؟ لا. الشخص بعديها كمان حتى طريقه الضرب اولهم في البدايه اطلق طلقات ناريه في على رجلين يعني الضحايا، بعد كده رجع عربيته حط ذخيره ثانيه وابتدى يطلق نار ثاني عليهم وهم موجودين. طيب دي خلصنا منها، هنقول ان هم دول كانوا بيلاحقوه. طب ندخل بقى على الباقيين. كان في حوالي 4 محطات بعديها وهو بيتحرك بالعربيه بتاعته. بعد هذا الحادث بحوالي 500 متر في اللي حصل ده كان في منطقه اسمها منطقه السنترال في ابنوب. نزل بشكل كده برضه عشوائي وابتدى يعني يطلق اعيره ناريه وصوب وقتل ناس مصابه وفي ضحايا كمان بدون سبب. ناس مره في الطريق. كان عنده كام سنه؟ انا اعتقد فوق ال 40 سنه، يعني ما عنديش سنه بالظبط لكن هو اعتقد فوق ال 40 سنه. فوق ال 40 سنه. فوق ال 40 سنه. اللي بعديها خلاص هنا في قتلى اسره يعني قبطيه كانت كامله، راجل وابنه صغير. بالاضافه لكمان بعض الاشخاص اللي كانوا متواجدين من اصحاب المحلات. خلصت؟ لا طبعا ما خلصتش. ابتدى ينتقل الى منطقه اخرى في نفس الطريق العام متجه الى قرى بحري ابنوب. وصل في منطقه اسمها منطقه المسح بالقرب من مستشفى ابنوب المركزي الموجوده فيه، وبرضه اطلق النار على شخص وقتله وصوب سيده. هو ايه؟ هو كان بيضرب نار على اي حد يواجهه او اي حد يحاول يوقفه او حد وما فيهاش حد يوقفه اصلا. يعني المناطق مختلفه، الخبر لسه ما انتقلش من منطقه لمنطقه. لا دي عربيه بتمشي تنزل في مكان تطلق نار. الناس ايه السبب؟ ما حدش عارف. يعني بعض الناس كانوا بيلوموا على الاشخاص اللي كانوا واقفين مثلا في الحادث الاول ليه لما شفتوه ضرب نار. ما حدش يعرف هو بيضرب نار ليه. ممكن يكون اصلا علشان خصومه سائريه مثلا، ودي طبع الصعيد. ما هو ده لو له علاقه، لو يعرفهم لو يعرفوه يعني. يعني حضرتك بتقول كان بيضرب نار في عشوائي في اماكن مختلفه. فالناس هو مش عارفه اصلا الشخص بيعمل كده ليه. وطبعا حضرتك واحد يعني مش بيضرب طلقه ولا طلقتين، لا ده بيحط مثلا خزنه كامله في عدد كبير بيفرغ ويلقم ويغذي يغذي بندقيته وابتدى يضرب وزي ما تيجي معاه. اللي فيها واخده طلقه في فكها واللي واخده طلقه في بطنه واللي واخده طلقه في رجله يعني حادثه بشعه بكل المقاييس لم تشهدها محافظه اسيوط. واستمر في اطلاق النار مع قوات الامن حتى ما وصل مكان سكنه. وكمان كانت في محطه رابعه يعني ما بين قريه صن البحري وما بين قريه بني محمديات اللي هو يعني وصل هناك وابتدى برضه قتل عدد من الشباب من الناحيه اللي هناك. هو انه ماشي بسلاح في العربيه ده يعني معناه انه سلاح مرخص صح؟ لا غير مرخص، يا بندقيه آلية. ماشي يعني بندقيه عادي تمام. انا هو من غير ولا ترخيص ولا بتاع. ما اعتقدش ان السلاح مرخص لان ده يعني طبيعه البندقيه اللي كان حاملها وعدد طلقاتها وسرعتها في اطلاق النار ما تقولش ان دي سلاح مرخص. فهو من الاول اصلا يعني شخص يعني ما تعرفش تقيمه ازاي. هو ده شخص طبيعي ولا شخص بالفعل مهتز ولا بالفعل يعني انت ما تعرفش تقيم شخصيته. طب الناس ذنبها ايه الثانيه؟ انت النهارده مركز بالكامل يعني يعج بعشرات المصابين بالاضافه للضحايا، حاله من الحزن اللي بتسيطر على المركز. يعني طبعا زي ما انت بدأت انه الواحد بيعزي الناس وبيتمنى الشفاء وبيدعي بالشفاء للمصابين على ندرة الحادثة، على ألمها، على صعوبتها على الناس في أسيوط زي ما حضرتك بتتكلم. حاجة زي دي أنا هنا لا بقارن ولا بطبطب ولا بعمل ولا بسهل المسألة أو أبسط منها. حاجة زي دي بتحصل في مجتمعات تانية زي أمريكا بتحصل كل يوم، بس هي مؤلمة جدا بالنسبة لنا وصادمة جدا بالنسبة لنا لأنها لا تحدث، لأنها نادرة جدا إن احنا نقابل حادثة زي دي، صفات شخصية زي دي. إن واحد بيضرب نار، حضرتك بتقول في كل موقع يوصل فيه يضرب نار.
فدي صحيح. حاجه صادمه جدا، ربنا لا، يعني. صادمه ومحتاجه بالفعل تحليل. يعني ايوه فعلا. يعني هل مثلا الشخص مثلا بمجرد مثلا ما يقتل شخص في البدايه او شاف نوع من القتل والدم، هل مثلا بيصاب مثلا لا، ما هي بلوثة؟ علماء النفس بقى يعني ممكن تبقى لوثه، لو مؤقته، جايز انعكاس لمرض نفسي، ممكن يبقى سليم وكويس جدا على فكره، صحيح. ويجي له لوثه ما معينه وموجه عنف وجنبه السلاح. ما هو ده اللي كنت بقول، ووفقا طبعا عليه. لرؤيه الناس ومعرفتهم بالشخص، ان المفترض ان هذا الشخص بيتعامل طبيعي، وان هذا الشخص يعني سايق عربيه، ان هذا الشخص يحمل رخصه مثلا، رخصه عربيه. ايوه ايوه. فالمنطق مثلا ما يقولش ان الشخص ده مثلا ده مفهوم. راجل مجنون. مفهوم. فعايز اقول لحضرتك، انا يعني بحاول ان انا من منصه حضرتك المحترمه واللي بتلقى يعني مشكورة. مشاهده كبيره، يعني بالفعل محتاجين مبادرات، ولكن مش مبادرات على ورق، محتاجين مبادرات فعاله صحيح. حقيقيه. مفهوم. تمام، تغير المنطق في حمل السلاح في الصعيد. مفهوم. لكن صحيح. احنا ممكن نلاقي بالفعل اي حد يطلع بمبادره ويلم السلاح ويلم الشمل والكلام ده، لكن كل ده بس ما تبقاش عباره عن مؤقته، يعني ما تحصلش دلوقتي عشان احنا عندنا صدمه من الحادثه، تبقى مستمره. ولكن يبقى وجود قانون حازم لمثل هذه الامور، حمله السلاح ضروري الحقيقيين ضروري جدا. لابد من تشريع حقيقي يجرم بشكل كبير ويفرض الامر، لمجرد ان فكره لا تتم مصالحه مع حامل سلاح، لا تتم مصالحه مع شخص يؤذي. مظبوط. يعني دي كلها اجراءات زي ما حضرتك بتقول يا استاذ هيثم، انه الاهم حاجه انها تبقى يعني ايه، ما تبقاش رد فعل، تبقى عمليه منتظمه ومستمره. صحيح يا فندم. انا بشكر حضرتك شكرا جزيلا يا فندم، استاذ هيثم بدري، مدير العفو. مكتب اليوم السابع في اسيوط. شكرا جزيلا يا فندم على وجودك معنا.